الله على أجواء المطر وريحة المطر. عادي الشباب يلعبوا برا ويكونوا برا، وإحساس حلو وإحساس جو حلو، ومعايا والدي ونتمشى. الله، إحساس المطر جميل جدا جدا جدا. والله قلت اني انا ما حقعد في البيت، حتمشى. الجو جميل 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 جميل، الجو حلو حلو حلو. وانا لاحظت هنا الناس اول ما تيجي المطر ما ادري ايش العلاقة، على طول يشوون، في شوي في الموضوع. الله، عندنا الساعة 3 الظهر، يعني المفروض تكون شمس حار والجو حار، هنا بالعكس. الله، إحساس جميل. أحد يمشي تحت المطر. طبعا والدي واقف هناك. يا سلام، أحلى شيء السكيورتين واقفين في كل مكان، ولا أحد يسألك، ولا أحد يقول لك ماشي وين، ولا أحد يستفسر شيء. بالأجواء الجميلة هذه. يا بنات يا جماعة، لازم إن شاء الله تجون أسبوع زيارة، هذه نداء، تجون زيارة أسبوع لكينيا. لازم، الجو عندهم جو عافية، مو جو طبيعي. اللي يحبون المطر، العشاق المطر،